السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بالنسبة للسؤال الخاص بمعجون الاكسرامات، ازاي بنمعجن الاكسرامات وايه هو المعجون الاسود او البلاستيك وشكله عامل ازاي؟ بصوا يا رجاله، شركات دهانات السيارات اللي بتعمل المعاجين بتاعة العربيات والبويات عاملة طبعا انواع معاجين، انواع معاجين للحديد، وانواع معاجين للصاج المجلبن، وانواع معاجين للالومنيوم، وانواع معاجين للفايبر، وانواع معاجين للبلاستيك. كل حاجه وبكل حاجه. الاكسرامات اللي هي المرنه دي اكسدامات بلاستيك او بيتقال عليها جلد، فمعمول لها المعجون اللي هو الاسود المرن اللي احنا شايفينه ده، مش فايبر. المعجون الفايبر حاجه والمعجون ده حاجه. معجون اهو بيجي كده هو لون اسود، بنبدا اللي احنا بنخلطه مع المصلب بتاع المعجون بنسبه 2 ل 3%. يعني بنقلب طبعا العلبه دي كويس، وبعد كده بنبدا اللي احنا نخلط المعجون، بياخد نسبه مصلب 2 ل 3% بعد ما بنقلبها على السكينه ونبدا اللي احنا نمعجن. فهو معجون ميزته ان هو مرن، يعني ان شاء الله نسيب لكم في التعليم المثبت فيديو بيوضح المعجونه دي مرنه ازاي. معجنين حته كبيره كده زي قد كف الايد كده، وبتتني معانا زي الجلد كاوتش. هو حتى اسمه معجون جلد او معجون كاوتش، لانه لما بتصلب على الاكسدام والاكسدام حصل فيه تطبيق او حاجه ما بيطقش، لان هو زي الجلد بالظبط. وده اللي هتشوفوه ان شاء الله في الفيديو اللي في التعليق المثبت. نبدا على بركه الله، ناخد 2 ل 3%، يعني تقريبا 100 جرام من 100 جرام من ده عليهم 2 ل 3%. طبعا انت مش هتجيب ميزان، ولكن هي بتبقى عمليه تقريبيه. بتاخد المعجون على السكينه بالشكل دون، والهاردينر بتجيب الهاردينر بتاعك بتضيفه هنا هون كده. طبعا انت بتبعد عن العلبه خالص، واول ما بتقفل العلبه. كنا شارحين في فيديو لوحده ازاي نتعامل مع علبه المعجون علشان خاطر ما تنشفش مننا، لان في ناس بتقول علبه المعجون بتنشف، وده بيكون بسبب يعني الاستخدام بيكون بشكل غير صحيح، من اول فتح العلبه، تخزين العلبه، وهكذا. فنضيف ونبدا نمعجن مع بعض. بص هنا لما قلبنا علبه المعجون اللي هو المذيب بتاع المعجون نفسه، قتلناه كله في بعضه. المهم جدا المذيبات دي تتقتل في بعضها. وكنا قلنا قبل كده فتح العلبه تتفتح بشكل سليم، لان في احيانا بالسكينه كده بيطبق المكان ده. لما بتيجي تقفل الهواء برضو بيدخل في العلبه، تتفتح بشكل سليم. على بركه الله نقلب مع بعض المعجون مع مصلب. نبدا ان احنا نضيف المصلب مع المعجون بنسبه 2 3%، ونقتل المعجونه مع بعضنا او نقلبها نخلطها يعني ميكس. العلبه طبعا تتقفل كويس، مهم جدا. بعد الميكس كده الخلط كده المعجون جاهز على الاستخدام. نبدا اللي احنا نمعجن. بسم الله. هو بيكون لونه اسود حتى لون الاكسدام. بيتصنفر، بينزل زي البودره عادي جدا، زي المعجون بتاع العربيات، بيتصنفر بالمكنه الصنفره عادي. صنفر عادي جدا يعني ده مكان كده عايز يتمعجن برضو. معجون مرن يا رجاله. بص اهو. حتى اسمه معجون كاوتش، يعني دي حتى فيها عمق، واخدين بالكم؟ عادي جدا يتمعجن. يعني لو ناخد بالنا هنا كده في حته واطيه شويه كده اهوت، تبدا ايه اهو زي نغز كده اهو. صنفر معجون جلد، مش لازم تنزل تحت منه برايمر او اي حاجه، لا عادي جدا هو بيتمعجن بدون اي برايمر. واهم حاجه النشره الفنيه، احنا بنشتغل اساسا النشره الفنيه يا رجاله. يعني ممكن انت تجيب نوع معجون يكون لازم تنزل تحتيه برايمر. بص هنا في زي ايه سلخه صغيره كده اهي اهو، في نغز طلقيطه كده اهي، طلقيط صغيره اهي، نلقطها معانا اهوت. نفس الكلام هنا اهوت، طلقيط صغيره تلقط. انت يعني كده ممكن كمان ايه، بس بعد الصنفره بقى لو في جلد مكشف طبعا هتديله برايمر بلاستيك اهوت. صنفر زي البودره يا رجاله اهي.
خليتها اهيت عايزه تتلقط. دي هنا خربوش صغير، يعني عارفين حتى لو هنا في شغل معجون وكده رجاله احيانا بيكون في شغل ممكن تاخد معجون اكتر من كده. شايفين بصوا الاكسدام، بصوا بياخد وبيدي ازاي، المعجون ياخد ويدي مع الاكسدام زي كده واكتر كمان. يعني المعجون نفسه لما بينشف بيكون اطرى من الاكسدام نفسه. شايفين الاكسدام طري ازاي؟ لا المعجون بيكون اطرى من كده. هتشوفوا ان شاء الله الفيديو اللي في التعليق المثبت هيعجبكم بامر الله. ده زي تبقى خرابيش كده، بدل ما تلقطها لا انت ممكن تفردها. طبعا الاكسدام ده انت بتطنه قبل ما تبطنه فيلر الجلد ده ياخد ادهيشن برموتر اللي هو الشفاف افضل، يعني طبعا افضل بكتير، لان في اماكن خصوصا في الحروف هنا لما بتبقى مكشفه جلد وبتاخد فيلر على طول، بيجي بعد كده لا قدر الله مع الكاتشر او ماكينه الغسيل الضغط العالي بتشيل الكلام ده. وغير كده كمان احيانا بيجي لما ده بيركب طبعا على العربيه، ده بيركب على العربيه بتاعته تمام، بيجي مثلا العربيه يعني جت تاني او حاجه او كلام من ده، او راحت لاي حد عاوز يرش ايه، عايز يرش الرفرف، فبيلزق الاكسدام، بيجيب التيب او اللزق ويبدا ان هو يلزق ايه الاكسدام علشان خاطر يحمي الاكسدام. بيجي لما يشيل اللزق بيلاقي الدهان طلع معاه، ليه؟ لانه مش ماسك مش قوي. فمهم جدا تاخد هيشن برموتر. طيب ممكن تدي بقى فيلر اللي هو الفيلر الاكريليك في حاله ايه؟ لو احنا كنا شارحين قبل كده البرايمر البلاستيك بتاع الاكسدامات، في منه اللي هو الشفاف، وفي منه الفيلر الاكريليك اللي هو بياخد اضافه بلاستيك، وفي منه اللي هو اشتغلنا بيه برضك نوع ثالث حاجه زي الفيلر كده برايمر كده، ولكن بياخد مصلب بس بتبدا اللي انت ترشه. فممكن تنزل ده او ده على الحاجات دي، ولكن تدي وش او وشين يعني عشان خاطر بعد كده عمليه الصنفره. ولو ظبطت في الصنفره كويس، لو ظبطت ونعمت في الصنفره كويس، ممكن تنزل طري على طري، تنزل طري على طري، لكن هيكون مهم جدا تصنفره ثاني يوم. ولكن الطري على طري هيكون يعني مميز معاك في ايه؟ انه مش هيعوز منك بقى ايه حرق في الصنفره ومكان الصنفره، لا هي ايه جاريه صنفره كده هون، تشوف بس لو في حاجه مصه او حاجه محوره. الامر يعني راجع عليك، ولكن افضل شيء انك تنزل ادهيشن برموتر شفاف وتدي له بقى كله ايه وش فيلر او وشين فيلر، وتبدا اللي انت تصنفر. يعني في جميع الاحوال انت بتشيك على الشغل قبل ما بترش يعني طبقه اللون. واهم حاجه تعزل الجلد. اي طريقه بقى تشتغل هتدي حتى ايبوكسي، لكن مهم جدا تعزل الجلد. ممكن الايبوكسي هو اللي ينفع معاك ترش بيه على كده على طول، لكن ترجع للدعم الفني بتاعك، لكن ممكن يعني هيكون افضل من الفيلر. وممكن على فكره ان شاء الله هينفع، لان الايبوكسي من مميزات ان هو بينزل على الفايبر والستال، يعني الفلوكس حاجه قويه جدا، فممكن ينزل على دون بدون برايمر البلاستيك يعني. لكن ترجع دايما للنشره الفنيه والدعم الفني قبل اي حاجه. دايما بننصح البرايمر البلاستيك ده بيكون فيه منه كلها، تكون عندك منه شويه، فاي حاجه صغيره جلد زي كده مهم جدا يا رجاله فعلا، لان حاجات كتير بتقشر بخصوص البرايمر البلاستيك ده، ما ينفعش ان احنا ننزل لون على طول. حاجه صغيره مش عارف ايه، حاجه حتى لو هي حتى صغيره هتعملها، هتسقي يعني بفرشه صغيره او بصباعك كده او حاجه المكان اللي هو هينزل عليه الفيلر او هينزل عليه. فمهم جدا الحاجات دي تتغطى دايما يا رجاله. علبه كيلو كده تخليها معاك في اي حاجه بتنفع، وما بنشافش ان هو بيكون 1 كي، ما بياخدش مصلب او حاجه، بيترش كده على الجلد ده الاول كده على القد كده اهو، وبعد كده تبدا ان انت ترش ايه بعد 5 أو 10 دقائق حسب الفلاش تايم يعني للمنتج، ترش بقى الفيلر بتاعك اللي هو الاكريليك العادي جدا من اي شركه بقى، اي شركه دهانات سيارات، حاجات كويسه يعني كده، تجيب كيلو وتخليه ترش معاك في الحاجات اللي زي كده اهو. المعجون دون يعني هي ممكن تكون عند بعض الناس ممكن يكون غاليه شويه او حاجه، ولكن في حاجات صغيره برضك هتنفعك يعني. بس واللي عنده اي نصيحه يا ريت يسيبها لاخواته الرجاله. ادي عمليه الصنفره. بودره بينزل بودره اهو، دي 180 كمان.
بننزل البودره ازاي. ان هو بعد عمليه الصنفره يا رجاله، بص المعجون اسود بيكون نفس لون الاكسدام يعني. هننزل بقى ان شاء الله نلزق كده، نسيب لكم بقى الفيديو ان شاء الله بتاع مرحله تطبيق الفيلر، نلزق الباكيته طبعا، وننزل بقى دهيشن بروموتور الشفاف، ونديله كل وش فيلر اكريليك عادي جدا. هياخد برامر بلاستيك وكله فيلر ان شاء الله. هتلاقوا الفيديو بقى بتاع مرحله الرش هتلاقوه في التعليم المثبت او الوصف يعني. بس كده يا رجاله، واللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب في التعليقات. ما تنسوناش في الدعاء. زي ما احنا شفنا صنفر عادي جدا، نزل زي البودره عادي جدا. صنفره بقى انت بتدرج في الصنفره طبعا، انت منزل مكسور وفارد يعني، نظفت بقى الخرابيش وكلام من ده عشان يظهر لك اللي عاوز يتمعجن. والصنفره بقى 180 او 120، وبعد كده بتصنفر مثلا ب 240 او بعد كده 320، وتبدا ان انت تطبق بقى البرامر بتاعك. تابعوا التعليم المثبت يا رجاله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.